السلام اخوتي المغاربه، نبغيكم تكونوا على خير وبخير. اليوم المغرب اسكتلندا ماتش تاريخي، والمغرب غيربح ان شاء الله بحصة شي 4-0 ولا 2-0. المهم اليوم المغرب غيربح ان شاء الله اسكتلندا المغرب، وغيكون ماتش فيه القتالية وروح قتالية كبيره. وهذا الماتش هذا فرصة للمنتخب المغربي باش يقول الكلمة ديالو للمنتخبات العالم، ويكون message جميع المنتخبات: المغرب قادم بقوه، قادم بقوه، والمغرب تخافوا منه، تخافوا منه في هاد الدورة ان شاء الله، غتخافوا منه بزاف. علاش؟ حيت المنتخب راه عنده لعابه كبار وعنده احسن milieu في العالم دابا حاليا، بوعدي، الخنوس، سميتو العيناوي، بزاف ديال اللعابه. الصراحة المنتخب قادم بقوه. انا ما خايفش، زعما ما مخوفنيش المهاجمين، انا مرتاح من الناحية ديال ال milieu. وتحياتي خوتي المغاربه.